فقدت الجزائر اليوم شخصية وطنية بارزة، الرئيس الأسبق اليمين زروال، الذي وافته المنية مساء أمس السبت بالمستشفى العسكري محمد صغير نقاش بالعاصمة الجزائرية بعد صراع مع المرض. رحيل زروال يطفئ صوتا من أصوات الحكمة والرصانة التي طبعت مرحلة حساسة من تاريخ البلاد، وأحدث فراغا يشعر به الشعب الجزائري، خاصة أولئك الذين شهدوا قيادته خلال أصعب فترات الأزمة في البلاد. بعد مغادرته الحكم في 1999 فضل زروال الابتعاد عن الأضواء والعودة إلى مسقط رأسه بباتنا، حيث عاش حياة بسيطة بعيدة عن السياسة، محتفظاً بسمعته كرجل دولة ملتزم ومسؤول. اليوم الجزائر تودع رمزاً من رموز الوطنية والحكمة. رحل رجل حمل على عاتقه إدارة بلد في أوقات استثنائية، تاركاً إرثاً في القيادة والتوازن الوطني، رحمه الله وأسكنه فسيح جناته.